سلام البنات، رشيقات، بوقوسات، امارات، فنات، متألقات دائما وابدا. كيف حالكن جميعا؟ فيديو اليوم غادي نهضروا على الخطوه الاولى. بالنسبه حنايا حددنا الهدف ديالنا وغنبداو في الخطوات ديالنا. بالنسبه للخطوه الاولى هي الناس اللي عندهم الميزان ديالهم اكثر من 100 كيلو. انا الميزان ديالتي اكثر من 100 كيلو، اذا انا كنوزن قنطار. اللي ما كنبغوش نستخدموا هذا المصطلح، كنوزن اكثر من قنطار، اذا انا خصني نبدا التحدي مع نفسي. اولا نبدا مع الجسم ديالتي ونتوكل على الله. رقم واحد كنديروا النيه باننا غنتوكلوا على الله، هو حسبي، هو وكيلي، هو سندي، هو كل شيء. يعني انا ملي غنقول يا ربي اعني على هذا النظام باش الرغبه ديالنا الاكل ما تكونش كثيره، نبقاو دائما حنا نستعنوا بالدعاء. رقم جوج هي انني ما نديرش الاشهار بانني انا غنبدا التحدي، انا غنبدا نقص الميزان. ما نقولهاش حتى الاقربين ليا، بما انني انا هادشي اللي غادي نعطيك راه كاين في المطبخ ديالك، يعني غادي تقدر تصوبيه. بالنسبه الا كان عندكم الجو ديالكم زوين في المنزل ديالكم، كاين عندكم الحوار في البيت، كاين عندكم طاقه ايجابيه، فما فيها باس اننا نقولوا للناس اللي معنا اننا غنبداو واحد التحدي. بغينا المسانده وبغينا المؤازره، ولكن اغلبيه الناس ما كاين غير المحبطين وما كاين غير الطاقه السلبيه وما كاين غير اللي غيقول لك ما يمكنش. نتينا الوزن ديالتك مثلا 150 كيلو وغتجي تحيدوا لي مثلا في 6 شهور او في 8 شهور وتجي تولي الرشاقه وتجي ترجعي الجسم ديالك كيف ما كان قبل. ما كيتيقوش ويقول لك واخا تبقاي 20 عام ما يمكنش تنقصي 100 كيلو، وهي يمكن لك تنقصي 100 كيلو. بالنسبه للتحدي الخطوه الثانيه انني ما نديرش اشهار راسي، انا نوقف حدا المرايه ونقول انا شنو بغيت من راسي. انا بغيت هاد الانسانه تبدل راسها من هنا مثلا 6 شهور، ندير واحد الهدف كبير حدايا. انا بغيت نوصل للصحه ديالتي تكون مزيانه وبغيت هاد الوزن مثلا كديري واحد الرقم. انا بغيت مثلا انا 150 كيلو، بغيت نوصل ل 80 كيلو مثلا. شحال غادي نحيد؟ 70 شحال غادي ندير ليها ديال المده؟ غندير من 8 شهور حتى ل 10 شهور، حتى ل 10 شهور. هاد 8 شهور انا غنديرها بانني انا اصلا كناكل، انا اصلا كنخبص في حياتي، ولكن هاد 8 شهور مثلا اللي غنديرها او لا 10 شهور اللي غنديرها تحدي من اجل نفسي. انا نفسي كتستحق انني ندير لها التحدي، ندير لانها نعتني بهذه الصحه، نعتني بهذا الجسد ديالتي، نقول نجرب. دابا نعطيكم التجربه ديال 15 يوم، غنعطيكم نظام الناس اللي فوق 100 كيلو ديال 15 يوم. غنحاول ما امكن انني نفسر لكم بطريقه بسيطه ومبسطه باش كلشي يفهم، باش حتى الناس اللي ما عارفينش هاد اللون السكسيخيس انا نشرحه لكم بواحد الطريقه اللي هي مبسطه لاقصى درجه. اول حاجه الا كنت قاريه غادي نشد المقاسات ديالتي. دابا توكلت على الله وما درتش اشهار راسي صافي، وتوكلت، حيت من النهار اللي غادي غطيحي بوحديتك سواء كنت راجل او لا امراه. غنبدا التحدي. شي نهار مثلا جاتني شي حاجه ومثلا غشيت، ما غيشوفني حد، ماشي بحال اللي غنقولها لكل شيء ونهار اللي يشوفوني غشيت غيقول لي واش انتينا اصلا سلبيه، انتينا اصلا ما عندكش اراده، ويزيدوا يكملوا عليا وانا نمشي نرجع من طريق الصلاح نولي عاوتاني للطريق ديال التهلكه والطريق ديال الامراض والطريق ديال الاكتئاب والكآبه وكل شيء. كاع الحاجه الخايبه كتجينا مع السمنه. المهم كنتوكلوا على الله وكنديروا النيه الزوينه وكنهضروا على حساب روسنا وكنطبقوا من اجل نفوسنا، من اجل الامانه اللي عطاها لينا سيد ربي، وكنبداو التحدي. الا كنتي قاريه او قاري غادي دير المقاسات ديالك، غتشدي المترو عاديه وتشدي العبارات ديال الذراع، الصدر، الكرش، المؤخره والفخذ. هاد المقاسات الاسبوعيه كنديروها مره في الاسبوع. يعني انت غادي تختاري واش غتختاري البدايه ديال النظام ديالك غيكون نهار الاثنين او البدايه ديالك غادي تكون نهار السبت كما هما كيبداو نهار السبت وكيساليو نهار الخميس. النظام عندنا فيه 6 ايام، 6 ايام واحد نهار مفتوح، يعني نهار ناخذ فيه اللي بغيت، ماشي اللي بغيت يعني نبدا من الصباح حتى العشيه. بعد غنشرح لكم اليوم مفتوح كيفاش خصنا نطبقوا، ولكن هنا غنعطيكم واحد النبذه صغيره بالنسبه لليوم المفتوح. بالنسبه لي انا مثلا بديت نهار الاثنين، غادي نوض نهار الاثنين في الصباح بكري، غادي نمشي للحمام ديالتي، نقضي الحاجه ديالتي اعزكم الله، ونشد المقاسات ديالتي، نسجل داكشي في المذكره ونكتب توكلت على الله ونبدا البدايه ديالتي. انا الميزان ديالتي مثلا فوق 100 كيلو، حسب 150 حسبوا حتى 200. انا الميزان ديالتي هذا. خصني في الفطور ديالتي خصني يكون عندي حصه نشويات وحصه ديال البروتين، يعني ومشروب ساخن بطبيعه الحال. يا اما يمكن لينا ناخذ حنايا 2 كيسان ديال الحليب، 2 كيسان ديال القهوه، 2 كيسان اتاي في النهار كامل. بامكاننا اننا نديروا 2 معالق ديال السكر في النهار كامل. من الافضل اننا نديروا السكر الاسمر، ما توفرش نديروا السكر العادي. اول حاجه كيف كنوض في الصباح غادي نبدا التحدي ديالتي. توفر لي العسل الحر، غادي ناخذ معلقه ديال العسل الحره وغنديرها في كاس الماء دافي وغنشربها. نبقى واحد نص ساعه ولا 45 دقيقه وغادي نفطر. داك الفطور عندي 3 ديال الاختيارات ديال البروتين. عندي يا اما 250 غرام، ربع يعني ربعه ديال الجبن بلدي
الجبن اللي كنديروه. وكاين في اليوتيوب يعني كاين طريقات كثيره ديال كيفاش نصاوبوا الجبن، جبن قريش وما كيقولوا، ولكن حنا بالنسبه لينا جبن بلدي. يعني ناخذوا حنايا الجبن بلدي 250 غرام، اولا 2 بيضات، اولا 2 دانونات مسوسين. مع هذا الشيء غادي ناخذوا واحد الخبزه ديال 50 غرام، اولا 2 توست، اولا مثلا 4 المعالق ديال الشوفان. انت عندك الاختيارات، يعني غادي تختاري واحده من النشويات وواحده من البروتين. مثلا انا اليوم خديت البيض، غدا ناخذ 2 دانونات، بعد غدا ناخذ الجبن. يعني هكا ندير واحد التسلسل وندير واحد التغيير باش حتى انا ما نملش في هذا الطريق. وهذا الطريق دائما انا نديرها وانا مبتسمه، ما نديرش وانا معصبه وانا مقلقه وعندك ناكل هذا الشيء كامل في الاخير ما نضعف وفي الاخير نتاكس. لا، حنا غادي نبداو حنا متيقنين، حيت الفكره الا حطيناها ايجابيه في الدماغ ديالنا في العقل ديالنا غادي تنتج لينا الافكار ايجابيه. وخصوصا الا طبقناها في ارض الواقع، وفي 15 يوم غيبان لكم ان الميزان ديالكم نقص من 5 كيلو. بالنسبه للناس اللي اكثر من 100 كيلو كينقصوا من 5 كيلو حتى 6 كيلو، كل هادو هون، وما غتحسوش بالجوع، وغتحسوا بان عندكم طاقه وعندكم اراده، وغادي غير من ابتداء الايامات الاولى غتحسوا بان شي حاجه تغيرت فيكم، يعني في النفسيه ديالكم في كل شيء. غادي نوض انا في الصباح مثلا فطرت خديت 2 بيضات هذا النهار وواحد الخبزه. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الميزان باش غيعرفوا بانهم داك الخبزه فيها 50 غرام، غنشدوا نص كيلو ديال الطحين ديال القمح الكامل ونعجنوا داك الخبز عادي، يعني بالملحه والخميره عادي. ما نديروش حنا ضروري خميره بلديه ضروري نديروا حنايا داكشي اللي متوفر عندنا، نديروا الملحه والخميره عادي، ونديروا 10 د الخبزات صغارين في نص كيلو. يعني الا شدينا حنا نص كيلو 500 غرام وعجننا العجينه ديالنا وخرجنا 10 ديال الخبزات، غادي ندير خبزه في الصباح، خبزه في الغداء، وخبزه في المساء. هذا في الاسبوع الاول، يعني حنا عندنا التحدي فيه 15 يوم. غنديروا مثلا خبزه الصباح غناخذها مع داك البيض مسلوق، اولا مع دانون، اولا مع الجبن، وناخذ كاس القهوه ديالتي، اولا كاس ديال الحليب، اولا كاس اتاي. ما بين الفطور والغداء ناخذ كاس الحليب خالي الدسم، يعني الحليب خالي الدسم. واللي ما عندوش ياخذ الحليب ديال الحانوت، نسيطرو نقسمو على 2، ندير واحد الكاس ما بين الفطور والغداء وواحد الكاس ما بين الغداء والعشاء. راه ما غيأثرش عليكم، ما تخافوش، راه غادي تلقاو الميزان ديالكم راه زوين. المهم غادي ناخذوا حنايا كاس وفاكهه، كاس ديال الحليب خالي الدسم وواحد الفاكهه ناخذوا شنو؟ ناخذوا تفاحه اولا اجازه اولا نص بنانه. نحاولوا ما امكن نبعدوا على البرتقال اولا المهم البرتقال من الافضل، والمندالين لان دابا يعني غيجي واحد الوقت القدام غنلقاو مندالين. المهم ما ناخذوش، نحاولوا ما امكن ناخذوا غير الحاجه اللي متوفره لينا، هي مثلا داك الاشياء اللي مبسطه اللي تقدر تكون عندنا كاملين في الاسر المغربيه ديالنا. نديروا تفاحه اولا اجازه اولا نص بنان. صافي، يلا جينا للغدا. الغدا خصنا نركزوا على الوجبه الكامله. الوجبه الكامله مثلا انا فطرت مع 8، نحسب انا واحد 5 ساعات، واخا انا خديت سناكس ديالتي، يعني خديت واحد الوجبه خفيفه، كاس ديال الحليب وواحد فاكهه. في الغدا ديالتي اشنو خصو يكون عندي في الغدا؟ خصني يكون عندي سلطه. الشلاضه ديالتي ضروري، الشلاضه ديالتي خصها يكون فيها بصله مطيشه خس وخيار، وضروري في هذه السلطه نديروا معلقه ديال المعدنوس طريه. هاد المعلقه المعدنوس كتساعدني في انني نقص الميزان، نجدد البشره ديالتي، ونقاد المسائل الداخليه ديالتي. الجسم ديالتي انا قد ما انا كنقص دهون قد ما كنعطي الطاقه للجسم ديالتي، قد ما انا كنبني الصحه ديالتي. يعني غنكون دائما مرخيه، دائما حاسه بالارهاق وبالتعب. مي غادي تتبعوا هذا النظام، حيت حنا الفكر ديالنا شنو؟ ريجيم هو جوع، هو اكتئاب، هو مثلا حرمان، هو انني خصني نكون على اعصابي. لا، خذوا الامور ببساطه، لان الحمد لله هذا الشيء اللي غادي تشوفوه هو اسلوب حياه ماشي نظام تخسيس. ولكن خصنا نبدلوا الفكره. يعني انا داك الطبله ديال الفطور اللي كنت كنديرها كبيره، والطبله ديال الغدا اللي كان فيها المقليات وكل شيء، خصني نبدلها. يعني خصني نحط بلاطو ديالتي نحط فيه اول حاجه هي السلطه ديالتي اللي تكون فيها بصله خيار خس ومطيشه، ندير معلقه المعدنوس. هذيك المعلقه المعدنوس لها دور فعال في انني نقص الميزان. وهذيك معلقه المعدنوس هي والدنجاله ديالتي سواء كانت مفوره او لا زعلك، المهم واحد الدنجاله عندنا بحال منشفه الدهون. السلطه ديالتي فيها معلقه المعدنوس، الدنجاله ديالتي خاصها تكون دائما معايا في الوجبه. هذه شي حاجه اللي ما غنحيدوهاش حنايا، يا في الايامات المفتوحه يا في الايامات ديال النظام. سالينا من السلطه والدنجاله ديالتنا، نشدوا حنايا الطبق ديال الخضر. الطبق ديال الخضر من غير البطاطا بطبيعه الحال، او الا بغيتي مثلا دير بطاطا، يعني غادي تشدي القياس ديال البطاطا مثلا تكون واحده فيها واحد القياس معين كاتبين لينا في النظام. انا واحد بطاطا يعني واحده متوسطه الحجم اننا نديروها في الخضر ديالتنا ونديروا معها البروتين. داك الخضر المسموحه هي ان مثلا ناخذ انا القرعه الخضراء، ناخذ فلفله، ناخذ اللوبيا، ناخذ شنو سميتو من غير الجلبانه والفول، لان حنا مولفين كنديروها بعض المرات مع الخضر ديالتنا. هذوك الجلبانه والفول حيدهم، لان الفول كيتعتبر من البروتين نباتي في هذا النظام. كيتعتبر يعني خصنا نهار اللي يكون مثلا ما عندناش، من بعد غنهضر على الناس اللي ما عندهمش مثلا باش يجيبوا صدر ديال الدجاج.
ناخذ انا الخضره ديالتي، سواء نفورها اولا نديرها طاجين مغربي ديالتنا، اولا انني مثلا نديرها في المقله، ندير انا داك الدنجاله ديالتي مع 2 خيزويات، حيت 2 خيزويات عندنا يوميا خصنا ناخذهم، عندنا 2 خيزويات في النهار. الخس بطبيعه الحال بالطريقه اللي بغينا، الكميه اللي بغينا، الخيار بالطريقه اللي جانا الجوع نمشيو ناخذوا الخيار، هادشي عندنا واخا نكثروا منه. اما بالنسبه للبصل عندنا 2، مطيشه عندنا 2 خصنا ناخذوها يوميا، يعني ما تقوليش مثلا واحد البصله درتها في السلطه ديالتي، واحد البصله ضروري خصني نديرها في الطاجين. كنحاول ما امكن انني نبسط ونعطي وكنزرب، ربما غير عاودوا الفيديو الا ما فهمتوش شي حاجه. المهم ناخذوا حنا الطويجين ديالنا، نديروا فيه البصله، نديروا فيه القرعه، نديروا فيه اللوبيا، نديروا فيها البروكولي، نديروا فيها اي حاجه متوفره لينا. شتي الا توفرت لكم القرعه خضراء ديروا غير القرعه خضراء. النسبه ديال البروتين في الغداء عندي 350 غرام ديال صدر الدجاج اولا 350 غرام ديال السردين، مثلا كناخذ نص كيلو ديال السردين نقيه غيتولي عندي 350 غرام. اولا مثلا ما متوفر لياش ناخذ الجبن 250 غرام، اولا 2 بيضات، مثلا نقدر ندير الطورطيه ديال الخضره ندير فيها بصله نشحرها في معلقه زيت زيتون، لان في النهار كامل عندنا معلقه ديال زيت زيتون كبيره، اولا 2 صغار، وحده نقلي بها البيض مثلا، وحده نديرها في السلطه ديالتي اولا في الطاجين ديالتي. المهم نديروا حنا الطاجين ديالتنا بواحد الطريقه اللي انا كندير وانا فرحانه، انا بتبع واحد النظام، انا غنكتسب صحه، انا غنتغير، انا نخاطب نفسي بالايجابيه، ما نستاهلش ما نستناش شي واحد يطبطب عليا ويقول لي انت غتولي مزيان. انا نشجع نفسي، حيت انا بالنسبه لي انا بطله في عيني نفسي، انا غنولي بطله. يعني انا في الاول ما كنتش بطل، ولكن في 15 يوم غنكون انا بطله التحدي رقم 1، وموراها غنولي بطله التحدي رقم 2. في الاخير غادي تلقى راسك بانك ماشي تستحقي بطله، تستحقي اكثر من تكون بطله، تكوني انتينا واحد النموذج يقتدى به بالنسبه للبطلات الاخرين اللي كيكونوا حتى هما مضربين في الافكار ديالهم، واش غنوصلوا، واش غنجحوا، واش انت غتولي قدوه للاخرين، غتولي واحد الطاقه ايجابيه كتعطيها الاخرين، هما كيستمدوا منك داك الايجابيه ديالتك ان شاء الله. الا بغيتي راه تحققي كل شيء ان شاء الله. نكملوا النظام ديالنا ديال وجبه الغداء، ان يكون عندنا سلطه، دنجاله، الخضر ديالتنا كل نهار. مثلا اليوم درت القرعه الخضراء، غدا مثلا توفرت لي اللوبيا ندير اللوبيا مع صدر الدجاج اولا الطرف ديال اللحم. مهم القياسات ديالتنا خصنا ضروري نركزوا عليهم. في الايامات الاولى ديال 100 كيلو اننا كان عندنا الاختيارات ديال الكفته ديال الريجيم، مثلا نقدر ناخذ انا 250 غرام اولا 300 غرام على حسب، ولكن بالنسبه لينا حنايا 250 غرام كافيانا، اولا مثلا 350 غرام صدر الدجاج، اولا مثلا انا انسانه فقير ما عنديش فلوس وكندير غير القطنيه، غندير واحد الزلافه ديال العدس، زلافه متوسطه ناخذها مع داك الخضره ديالتي. شلاضه ما عنديش ندير بصله ومعدنوس ومطيشه، هذه هي السلطه ديالتي. الا بغيتي التغيير ما تبقايش تستنى الاخر، ان الناس هما اللي غيحيدوا لك داك الشحمه. راه الا ما بديتيش انت من نفسك راه ما غاديش يعاونك حتى حد. توكلي على الله رقم 1، وعلى الجسم ديالتك وعلى الفكر ديالتك، لان ربي خلق فينا طاقات وخصنا نخرجوها، ما خصناش نستناو الاخرين. احقا اجي انت عندك وزن زائد او لا اجي انت عندك وزن زائد، راه غنهتموا بك وغنوجدوا لك وغنديروا لك وجد راسك. وجدي راسك يعني قدي الامور راسك، وغادي تلقاي النتيجه لراسك وغتستافدي راسك، لانك انت بغيتي تكوني ايجابيه، ما بغيتيش مثلا. اما الناس السلبيه راني كنصحكم اي وحده واي واحد، الناس السلبيه تلقوهم طلاق 3. يعني انا معايا واخا يكون في المحيط ديالتي، واخا يكون في البيت ديالتي، الا كان في البيت ديالتي ومرغمين اننا نعيشوا معاهم، فاحنا نديروا ودن من طين، يعني اصلا ما نسمعوش، نديروا هي ابتسامه، ولكن كمل انا قدما، حيت حتى واحد ما غيفتح لك فمك ويحط لك الماكله اللي انت ما باغاش تاكليها. يعني نتصنتوا ونطبقوا النظام، واكيد هذا التحدي غيعطيك واحد النتيجه اللي غتفرحي بها. وبطبيعه الحال لا تنسونا من الدعاء ديالكم. يعني ونكملوا حنايا الطبق ديالنا ديال الغداء، سلطه، الدنجاله، الخضر والبروتين ديالنا. اللي عنده الحوت يدير نص كيلو ديال السردين ملي ينقيه غيولي 350 غرام. اللي عنده صدر الدجاج، اللي ما عندوش ما متوفرلوش الماده، فهو ياخذ يا اما زلافه ديال العدس، يا اما نص زلافه ديال اللوبيا، يا اما نص زلافه ديال الحمص، هكا زلافه صغيره نديروا لها النص، يا اما ناخذوا نص زلافه ديال البصاره مع داك الخضر اللي غادي تاخذيه، مع داك السلطه، مع داك الدنجاله غتشبعي. اشنو خصنا نديرو دابا؟ حنا مثلا تغدينا سالينا، انا مور الغدا بساعتين جاني الجوع، غنديرو واحد الصوبه راه كاينه في القناه، الصوبه اللي كيكون فيها الخضر، يعني الخضر اللي هي مسموحه لينا في النظام، وملي يجيني الجوع انا ناخذها. وشحال ما خديتها شحال ما غادي نقص الميزان، يعني فيها غير الخضره عاديه وفيها غير الكرافس والمعدنوس. راه كاينه في القناه، باش ما نطولش الفيديو، كاينه في القناه، غادي دير الصوبه الحارقه للدهون، غادي تطبقيها غتلقى واحد النتيجه اللي هي مخيره.
تغدينا سالينا بقينا 2 ساعتين، نقدر ناخذ انا داك السناكس ديالتي الثاني، يعني واحد الكاس ديال الحليب نقدر ناخذو، نقدر ناخذ كاس 2 كيسان اتي عندي في النهار كامل، 2 كيسان القهوه. نجيو حنا مرحله العشاء عندنا يا اما 2 ضرونات مسوسين وناخذوا مثلا معاهم الخيار، اولا مثلا ناخذ انا خبزه صغيره مع كاس ديال الحليب ديالتي ومع الجبن اللي حاطيننا في العشاء. الجبن لان هذا النظام هكا كيتعتمد على الجبن الطبيعي، يعني من الافضل انكم تشوفوا الطريقه اللي هي سهله كدار في القنوات هكا كيفاش دير الجبن الطبيعي في البيت ديالتك، وكيكون اصلا اقتصادي، واللي عنده يقدر ياخذ ريكوتا ويقدر ياخذ 125 غرام راه حاطينها في النظام بطبيعه الحال. انا الكميه اللي خصنا ناخذوها في العشيه مع السلطه ديالتي. المهم انا وقت اللي جاني الجوع نمشي ناخذ داك السوبه، ما كايناش مثلا ما توفر ليش السوبه نمشي ناخذ انا داك الملفوف الاحمر الكرومب الاحمر، يعني اللي اللون ديالته بنفسجي، هذاك ناخذو انا بحال الشيبس ديالتي. مولفه انني كنتفرج في التلفازه كنتفرج اولا كنشوف البورطابل ديالتي نقطع داك الملفوف الموف، شحال ما خديتي شحال ما كتنزلي لي دهون ومياه اللي كتكون اصلا محبوسه في الجسم، وشحال ما انتينا كتحسي بالشبع، يعني كتحسي بالشبع من داخل يعني هكا، وكيولي عندك صافي حيت انت الفم ديالك مولف كيمضغ، يعني مولف كتاكلي مولفي كتفرجي وانتينا كتمضغي، يعني بشويه بشويه غادي تحاولي ما امكن انك تفرقي ما بين الفطور ديالك والغداء وتسدي فمك، يعني ماشي فيما مشيتي وانتينا كتلقطي بحال هكا كتهزي. يعني كاين واحد الفيديو في القناه لا تجعلي من نفسك قمامه بيتك، يعني حنا ماشي كل من هب ودب يعني فوق الطبله في الطنجره في الكاسرونه نمشيو حنايا نهزوها وناخذوها ونقولوا اصلا عندك ما تضيعش، راه حنا اللي كنضيعوا روسنا، راه حنا اللي كنبغيو التهلكه لروسنا، لان الحاجه ما غضيعش غنضيع انا صحتي، والله ما تضيع هي ولا نضيع انا، لانني انا الا ضعت غنضيع اسره ديالتي، اولا غنضيع الناس المحيطين بيا، اولا غنضيع انا نفسي مع صلاتي بيني وبين اللي خلقني، اولا غنضيع انا صيامي ملي غيطلع لي السكر غيبقى نتحرم انا من داك الاجر ديال الصيام، ما تسماش من المرضى، لانني عندك طريقه انك تهبطي هذا الريجيم هذا كيهبط لينا الخزان السكر، وملي كيمشيو الناس اللي متبعين هذا النظام كيمشيو عند الاطباء ديالهم كينقصوا لهم الانسولين حتى كيحيدوها لهم مره، وحتى كيبداو ياخذوا الكينات عاديين وكيعيشوا الحياه ديالهم عادي ويقدروا يصوموا رمضان. وعندنا تجارب الناس باقا حيه بطبيعه الحال دارت هذا النظام وولات كتصوم رمضان، كانوا 16 عام، واحد السيده كانت ما كتصومش، واحده 5 سنين، وكاينه واحد السيده ما متاكداش شحال كانت من سنوات ما كتصومش ولكن صامت، يعني الحمد لله مع النظام التغذيه الصحيح، سواء كان لو نفسك تخس سواء كنتي متبعه مع طبيبه ديال التغذيه اللي هي عارفه الحاله ديالتك. اهم حاجه انني نوض ما بقاش ناعسه، ما بقاش انا متكل هكا، يعني كنستنى شي واحد اللي يفيقني شي واحد، ونبقى دائما انا نلوم الاخر علاش الناس ما كتهتمش بيا، علاش انا في الدار وهامليني. انت اللي بغيتي تهملي راسك، جاتك مثلا فرصه لعندك، اذا انت طبقي النظام ديالتك وطبقي داكشي ديالتك كله، وان شاء الله غتوصلي لواحد النتيجه اللي هي زوينه. بدينا النظام نهار الاثنين نساليوه نهار السبت 6 ايام، نهار الاحد ناخذ فري، نهار الاحد ناخذ مثلا النوض في الصباح ناخذ يا اما بيض يا اما جبن يا اما 2 ضرونات مسوسين مع الخبزه ديالتي الصغيره. في الغداء ناخذ انا مثلا تشهيت كسكسو ناخذو، تشهيت رفيسه ناخذها، تشهيت داك ساندويتشات ناخذهم، يعني غير داك النهار وجبه مفتوحه في ساعه المكانه ناخذ داكشي اللي بغيت كامل ونحبس. واللي بغيت النصيحه واللي هي الرئيسيه ديال هاد 15 يوم، ان عندنا واحد ديتوكس في الجروب، يعني في الجروب دابا في اليوتيوب عندنا واحد ديتوكس اللي هو بسيط وغتقدر ديريه انتينا اقتصادي على الجيب ديالتك، ولكن المنافع ديالته كثيره، وغادي هذا يعني ضروري انا كنطبقه مع المشتركات اللي عندي في الواتساب، يعني كنقول لهم الديتوكس رقم 1 هو رقم 1، يعني خصنا نشدو فيه، هو واحد الساروت ديالتنا ديال اننا نحيدوا هاد السمنه، سواء كانت عندي مشكل في الغده او لا عندي مشكل اي مشكل كنبداو بهذا الديتوكس. هذا الديتوكس كيدير لينا كينقي لينا الكبده، كينقي لينا الكبده من السموم الدهون الشوائب، وكتحسي براسك بانك عندك واحد الطاقه وعندك واحد الفرحه من داخل ديالك. هذا الديتوكس شنو المكونات ديالته؟ كنديروا بربه خضراء، كيويه نقشروها، بربه خضراء نقشروها، كيويه خضراء نقشروها، حامضه بقشورها، الحامضه نغسلوها مزيان ونديروها بقشورها، ونديروا ملعقه الزنجبيل الطري. الناس اللي عندهم 100 كيلو كنديروها في 2 لتر ديال الماء وكنطحنوها مزيان وكنصفيوها، ضروري نطحنوا ونصفيو ونشربوا على مدار اليوم. ناخذوا كاس في الصباح نبقاو ساعه المكانه ناخذوا كاس الماء، عاوتاني نبقاو هكا نص ساعه ناخذوا كاس الماء، ونص ساعه او نص ساعه ناخذوا كاس ديال الديتوكس، يعني على مدار اليوم كناخذوا مثلا انا طحنت هاد الديتوكس مع 9، يعني قبل 9 العشيه مع 8 خصني نكون ساليته،
فيه 2 جيطو ديال الماء. ناخذ على كل ساعه ناخذ كاس كبير اللي فيه مثلا 250 مليلتر، يعني بحال هكا. نحاولوا ما امكن اننا نطبقوا النظام لمده 15 يوم، وكل مره نغير. مثلا اليوم انا درت فطور فيه البيض، الغدا ندير مثلا فيه صدر ديال الدجاج، او مثلا عندنا علبه تونه مصفات، يعني واحد البواطه ديال الطون نصفيوها من الزيت ونديروها مع الطبق ديالتنا، ونحاولوا ما امكن اننا نتبعوا هذا الشيء. واي سؤال واي حاجه عندكم ديروها في التعليقات، وانا على التعليقات ديالكم غندير فيديوهات اخرى. ولكن باديه دابا بالخطوات. الناس اللي عندهم 100 كيلو الفوق يديروا هذا النظام لمده 15 يوم، والاسبوع الاول 6 ايام كنأكد لكم بان المقاسات غتحيد لكم. المقاسات غتنقص، ماشي غتحيد لكم، غادي تنقص بواحد الطريقه اللي نتوما غتستعجبوا راسكم. كيفاش انا كناخذ هذه الكميه ديال الطعام كلها وهذا الاكل كله وانا كنوصل لواحد النتيجه اللي هي معجزه بالنسبه لي انا. شنو هي 4 سيمانات؟ هي شهر انني نقدر نقص 100 كيلو 8 كيلو دهون. راه بامكاننا نعطيكم ريجيمات مجربه يعني في اليوتيوب، ولكن كتهلك لينا الصحه. نحيدوا حنا كيلو في النهار او لا كيلو ونص في النهار، ايوا حنا غنفرحوا بالميزان والصحه ديالتي تدمر. لا، انا نمشي بشويه، نمشي بالتريث. يعني انا نمشي نشوف النظام اللي جربوه بزاف ديال الناس، واللي خصكم تدخلوا وتشوفوا القناه لو نفسك تخيز ديال باش مهندس مصطفى، تشوفوا الناس اللي كانت مثلا السن ديالها 63 سنه، وبالنسبه ليا كانت واحد المشتركه 75 سنه، مدينه تطوان كان الميزان ديالها 147 كيلو ونقصات الميزان ديالها وصلت ل 108. ما تقولوش مثلا السن هو عائق، لانه ما غيخلينيش انني نقص الميزان، لا، السن هذا كيراقم، والارقام ديال الميزان ديالك هي اللي غتحدد لك واش هذا النظام زوين او لا. المهم انا شنو كندير؟ كنشرح بالطريقه المغربيه ديالتنا، وكنحاولوا ما امكن نبسطوا الامور ونسهلوا الامور على الناس اللي ما عرفاش تقرا واللي ما عندهاش درايه بزاف بهاد الامور. اما الناس اللي مثقفه والناس اللي قاريه راه بطبيعه الحال تمشي تشوف الناس اللي المهم تشوف تختار الطريق ديالها. انا مع الناس البسطاء، مع الناس اللي كتثق بانها باغيه تغير النظام، والناس اللي كتشكل كتقول لك انا ما عنديش الماده باش نمشي عند الطبيب التغذيه. كنقول لهم ها هي، بلا ما تمشيو، بلا ما تحركوا من ديوركم من بورطابل ديالكم، ديروا النظام وغادي توصلوا للنتيجه. ما تصرفوا حتى شي حاجه، بالعكس غادي تقلوا عليكم الدويات، وغادي تقادوا بزاف د الحوايج، غتستافدوا من صحتكم، وغادي تنقصوا من المصاريف جيوبكم. الممنوعات في هذا النظام مناضه، يعني المشروبات الغازيه ممنوعه، المقليات ممنوعه، ماشي حتى في اليوم المفتوح ما يمكنش ناخذ انا مناضه. اليوم مفتوح ما يمكنش ناخذ المقليات. نحاول ما امكن الايامات الاولى نقي الجسم ديالتي من السموم، ومع الايامات غتشوفوا بان البشره ديالكم بدات كتجدد، بدات كتحيا، بدات كتعطيكم السن. مثلا انا السن ديالتي 40، غتعطي لي بحال اللي عندي 30 سنه في العمر ديالتنا. هذا النظام نتبعوه ونديروا واحد النيه صافيه ونطبقوه، وما نديروش باننا حنا شاكين وغير غنجربوا. لا، جربوا وانت عندك اراده، لان الاشاره ملي كتعطيها من العقل ديالك بانني انا غادي نقص الميزان، راه الجسم ديالك كله كيخدم، كله كيكون تحت تاهب، يعني كلشي فايق، الخلايا كلها فايقه. الاشياء اللي عندك في الجسم اللي عطاها لك سيدي ربي اللي انت منعسه وكتقول لا ما كاينش امل، ما كاينش امل، لا، نوضي الجسم ديالك كله كاين امل، وغادي تكون نسبه ديال الحرق اكثر، وغادي يكون الجسم ديالك حيت الفكره زوينه. ستوب